مرحبا بكم اخواتاتي في قناة نونا فاشن. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وباحسن حال. اخواتاتي اليوم جبت لكم موديلات قناطر قطيفة simple وانيقين، نتمنى ينالوا اعجابكم. تحتاجون اخواتاتي الخياطة، موديلات simple اخواتاتي وهايلين، نتمنى ينالوا اعجابكم. شوفوا هذا الموديل شحال باهي جاي simple. تزيد عليهم اخواتاتي الموديل الخياطة، même هذا الموديل ثاني باهي تاع دار، قطيفة تاعو خفيفة اخواتاتي. حتى هذا الموديل ثاني باهي يصلح للدار، ثاني مناسبات بزاف هايلين اخواتاتي هذا الموديل تاع القنادر. même هذا الموديل خرج جديد، شوفوا كيفاش جاي في الدرعين وفي الصدر، بزاف هايل اخواتاتي. نتمنى ينالوا اعجابكم اخواتاتي هذا الموديل تاع القنادر. شاهدوا الفيديو للاخير. موديلات روعة تاع قطيفة اخواتاتي. même هذا موديل ثاني باهي. اخواتاتي شاهدوا الفيديو للاخير، نتمنى لكم فرجة ممتعة. واذا اعجبكم الفيديو اعملوا اعجاب واشتركوا في القناة ليصلكم كل جديد. وفي الاخير نقول لكم الى اللقاء والى فيديو اخر ان شاء الله.